السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نحاول ان شاء الله نشرح هذا اللوجيسيال ديال جيستيون كابيني نوتاريال. نورمالمون كما كتشوفوا انترفاس تاع اللوغين والمود باس، حيت شاك اوتيليزاتور عنده ان لوغين اي ان مود باس. هادشي كله يعني بور لا سيكوريتي ديال لو لوجيسيال. حتى ان اوتيليزاتور يعني كيكون هاني بالنسبه لهذا. الوغ كنديرو كونيكسيون. هنا عندنا في هذا المنيو هذا عندنا لا ليست نتاع لي بارامتراج اللي كنخدموا عليهم. يعني كل انترفاس وعندها البارامتراج ديالها. هنا عندنا لي زاكت. هنا لي زاكت اللي كنستعملهم يعني غالبا في لافيش كونطابل. كما كتشوفوا عندنا لي ديبونس ولي غوسيت ولي زيتود لي كليون. يعني هنا فين كنخدموا يعني كاع لي زاكت نتاع لا كونطابيليتي. كما كتشوفوا لي ليست رولونت، انترفاس اللي هي يعني بسيطه وسهله يعني ليوتيليزاتور اللي غادي يخدم على البارامتراج. هنا لي بونك اللي كنخدموا بهم اولا اللي كتعاملوا معاهم. الكويفيسيون ديال دو ريفالواسيون كنحتاجوهم في لي زامبو سور لي بروفي ايموبيليي. كما غادي تشوفوا هنا عندنا لي دروا دونجسترومون. هنا عندنا يعني لي زامبو سور لي زامبو سور لي بروفي ايموبيليي. لي زوبجي خلاص، لي زوبجي علاش كتم على لافير، يعني واش ابارتمون واش بيرو واش تيران واش ماغازان فيلا اكسيتيرا. وعندنا هنا لا بوسيبيليتي نتاع لا موديفيكاسيون. لا ناتور، لا ناتور واش كونطرا واش فونت واش لوكاسيون واش لا كاليتي. هنا لا كاليتي يعني لو تيب نتاع لو كليون، واش فوندور واش اكيرور واش مونداتير. يعني شنو هي شنو هو لو تيب نتاع لو كليون او لا لي كليون تو سامبلومون. هنا لي رابور موديل نورمالمون كنحتاجو لي رابور موديل. ف يعني بارفوا كتحتاجو ان موديل مثلا كتامبريميوه، يعني كيستعملوه كاع لي كليون. جوست كنبدلو مثلا لو نون لو برينون لادريس مثلا، او لا دات دو نيسونس التليفون البروفيسيون. الوغ هنايا لابليكاسيون كتعطينا اننا نانسيريو او نانسيريو واحد لو موديل. انا نورمالمون كتخليه تيل كيلي، جوست كتزيد واحد لي فاريابل اللي هما هادو كيبانوا على اليسار. كتزيد هاد لي فاريابل هادو في لا بلاصه اللي كتكون فيها لا موديفيكاسيون. يعني كيكون لو نون لو برينون او لا هذا. كتحط هاد لي فاريابل هادو كتحطهم في البلاصه اللي يمكن لك تموديفي فيها اللي كتكون فيها لا موديفيكاسيون. يعني هنا كتسهل الاموريه. مثلا هنا كنديرو باركورير. هنا مثلا فاش كنبغيو انسيريو شي رابور موديل كنديرو انسيرسيون باركورير هنا كنانسيريو لو موديل. هنا يمكن لهنايا واحد لو موديل ديجا انا لي بري ديفيني غندير له افيشي. الا لاحظتوا هنايا يعني كتب لكم الفاريابل نتاع لو نون داكيرور، الفاريابل نتاع لادريس. كيكون هنايا هادو اللي هما اونتر بارونتيز اللي هما بالاحمر، هما اللي كنهزوهم وكنحطوهم في الرابور موديل ديالنا اللي غنخدموا عليه. وهنا عندي لا بوسيبيليتي انني نسوبريمي ولا نافيشي ولا نموديفي لا ديسكريبسيون. لي روبريك هنا كنخدموهم في لي دوفي او لا نورمالمون في لي فاكتور جو بونس. باش كنكريو ان دوفي. لي زوتيليزاتور هنا عندنا لا بوسيبيليتي ناجوتيو دي زوتيليزاتور، حيت كل واحد و مود باس و لوغين ديالو. هنا عندي لا بوسيبيليتي انني نشونجي لو مود باس ديالي.
خلاص لا sauvegarde باز دو دوني ان شاء الله غادي نخدمو عليها. نورمالمون هادي لانترفاس نتاع لو كليون. هنا لي زانفورماسيون لا ميزاجور كندير لا ميزاجور دي كليون يمكننا نشيرشيو على ان كليون نموديفيو. وهنايا لو فولي ديال لي فيشي ايماج سكاني اولا لي زيماج اللي كتصورهم بالتليفون اولا فاش يصيفط لكم ايماج باغ واتساب اولا شي حاجه يمكننا ان انسيريوها في هذا لو فولي هذا باش كتبقى سوفغاردي كتكون لي لواحد لو كليون. يعني بارفوا كنبغيو نقلبوا على سي اي ان ولا شي حاجه هنايا كنلقاوها وكنديروا لها امبريمي. هنا لا ليست نتاع لي فيشي ايماج اللي ديجا انسيرينا. نقدروا نرجعوا ان كليون نشوفوا ان كليون اللي ديجا عنده دي فيشي ايماج نشوفوا هذا ما عندوش. هذا ما عندوش ديجا. انا راني انسيريت واحد تيست واحد الفيشي فوالا هذا عنده. هنايا كيافيش لك كاع لي فيشي اللي هما سوفغاردي بالنسبه لهاد لو كليون هذا. هنايا نديرو ان تيست نشوفو ناجوتيو ان فيشي ايماج ديري باركورير كتحاول تانسيري ان فيشي ايماج. نورمالمون افيشيو هذا نكتبولو لا ديسكريبسيون ديالو ونديرو اجوتي سا مارش. هنا كيبانو لنا بجوج بيهم. فوالا الا رجعنا نديرو لا سيليكسيون تاع لو كليون غادي نحاولو نلقاو لي دو فيشي ايماج. هنا يمكن لينا نافيشيو ومن لافيشاج يمكننا نامبريميو تو سامبلومون. لا ريداكسيون داكت سيتادير لي فيشي موديل اللي كنا ديجا انسيرينا. هنا كنختاروا الا لاحظتوا قبيلات كانت تيست. نورمالمون هنايا غادي نختار واحد الدوسي ديجا انسيري. ديجا عندي هاد لو دوسي هذا في لا باز دو دوني. نورمالمون هنايا لي كليون الفوندور و لاكيرور يقدر يكون عندنا بليزيور فوندور و بليزيور اكيرور. كندير ابيرسو. نورمالمون درت ابيرسو. نورمالمون انا داير لا بوسيبيليتي ديال يعني 5 اكيرور اي 5 فوندور في هاد لو موديل هذا سا مارش. هنا الا شفتوا ها هما لي زانفورماسيون ديال لاكيرور وغادي نهبطوا لتحت غادي نلقاو لي زانفورماسيون تاع لو فوندور لانني انا داير هنايا 5 اكزومبلير نتاع لي زاكيرور و 5 اكزومبلير نتاع الفوندور. يعني كاين اللي كيكونوا بليزيور اكيرور اي بليزيور فوندور. دونك فوالا هنايا كاين لي زانفورماسيون نتاع الفوندور. ça marche. هاد الانترفاس سيتي بلوز امبورطون. هادي هي الانترفاس اللي كنخدمو بها على لي دوسي. كنديرو لارشيفاج نتاع لي دوسي. نورمالمون نديرو واحد لو تيست انسيريو ان دوسي ça marche. وهنا كاينه لا بوسيبيليتي اننا مثلا لا ناتور كونطرا اولا هذا يعني نقدروا نانسيريو دوطخ لين نديرو مثلا اجوتيو اون ناتور باغ اكزومبل مثلا تيست ناتور مثلا فوالا كطلع لنا تيست ناتور. لا ميم شوز بور لوبجي يمكننا ناجوتيو ان اوبجي ان اوتر اوبجي نقدروا نديرو تيست اوبجي مثلا.